هاي يا بنات الحلوات، شلونكم؟ شو الأخبار؟ اليوم راح نسوي ميك اب سوا ونتحدث عن الجرماء، الرجال الجرماء. okay، اسمعوني يا بنات، صار لي كم يوم اني قاعدة افتح live، okay، وين؟ بالتيك توك. so okay، خل افتح تيك توك، خل افتح live. هالقد ما سألتوني please افتحي تيك توك، please افتحي تيك توك، فتحت تيك توك. okay، so فتحت تيك توك and then سويت live. فمن سويت live هواية بنات دخلوا علي يقولوا لي كلام عن الرجال. so انتم تحكون تقولون please لا تحكين عن الرجال، احكي all the stuff، and then احكي عن الرجال، and then ما احكي عن الرجال تقولي لي please احكي على شلون نعلي من نفسنا. احكي من نعلي على نفسكم. like it's like never enough. ف أني راح أحكي على الأشياء اللي أني تعجبني، الأشياء اللي أني أحسها البنات هواي يسألون عليها ويطلبوها من عندي، okay؟ راح أقول لكم شي. So anyways، اسمعوني عدل. بنات هواية دائما يقولون بأن اكو رجال مثلا oh ويعوفني الرجال، like ما قاعد يحكي وياي، لو تركني، لو راح اتزوج احد ثاني، خطب احد ثاني وقال لي سمعت عنك سمعة مو زينة. هذا مو رجال، هذا ولد، هذا طنطة. okay، حكينا بهذا الموضوع من زمان بس شكلكم انتو تنسون. okay، so ما اعرف بعد شو اسوي، ما اعرف اذا انتم اصلا تسوون skip للفيديوهات، which is غلط. المن اني مسوي الفيديوهات اذا تسوين skip؟ لانه انا اطفر من كلام الكلام حتى ما تصير boring، okay؟ ما احب احكي نفس الشي مثل العجايز، like all in one sentence. احب احكي عن كل شي بفيديو واحد، okay؟ مثل ما انتم قاعد تتحدثون وياي. فهمتوا الخطة؟ okay؟ فما اريد تصير boring لانه الحياة اصلا هي boring بصراحة، مملة. فاحب اني احكي لكم اشياء like من كلمة لكلمة. المهم، so اني العربية مالتي مو زينة ومو طوخ، فأحاول، أني قاعدة أتعلم عربي، فأكو أشياء راح أقولها بالإنجليزي لأنه ما أقدر أقولها بالعربي، يعني it's really hard، يعني كلش صعب علي، okay؟ لأنه أني أحكي كردي، أحكي تركي، أقرأ وأكتب كل اللغات، okay؟ أحكي عربي وأكتب وأقرأ كسر 50-50، كردي 50-50، تركي 50-50، إنجليزي 50-50، كل ال 50-50، فلازم أترجمهن يلا أفهم. المهم، so خلينا نرجع لموضوعنا. موضوعنا بأن الرجال اللي يقول لك أني أحبك ويروح يشوف أحد ثاني هذا مو رجال، okay؟ like خصم الموضوع. يعني أني دائما يسألوني على هذا عافني وأني شو أسوي، تعلقت بيه. أنت تتعلقين بيه لأنه أنت ما تحبين نفسك. أي امرأة تتعلق بغير شيء غير الله، okay، ما أريد أقول الاسم لأن أنا بالحمام، بس يعني تتعلقين بإنسان غير نفسك، أنتِ ما تحبين نفسك وما راح تلقين السعادة طول حياتك. إيش قد ما تدورين، إيش قد ما تبكين، إيش قد ما تشوفين أنتِ بريئة، إيش قد ما أنتِ عود بنت أصول وكل شي، ما راح تربحين بالحياة كلها. okay يا بنات، اسمعوني عدل. أي شي بهاي الدنيا إذا إلك عمره ما راح يصير لغيرك، okay؟ افتهموني عدل. رجال هو تحبينه وتريدينه وكاتله نفسك عليه، ما تنزلين نفسك لأي رجال. اللي يريدك هو يجيك، حتى لو انت معجبة بيه، حتى لو هو crush، okay؟ انت crush، oh my god، احبه، اريد اتوسل بيه. اجذبيه، اجذبيه، سوي له سحر. أنا إيش قد يعجبني أكون وياه، أنا إيش قد يعجبني أقعد وياه، wow إيش قد حلو هو قاعد يجيب لي ورد، هيك اجذبيه، okay؟ العبي طاقة الجذب، سحر، okay؟ اسحريه بطاقتك، اسحريه، إيش قد ما تقدرين اسحريه، سمعتيني؟ إذا صارت والله لو الدنيا تنقلب تصير، okay؟ جذبت أشكال، والله العظيم واحد كان مشهور، خل أحكي لكم قصة، واحد كان كلش مشهور، okay؟ صوره بكل مكان بمنطقتي. البنات كانوا كاتلات نفسهن عليه، okay؟ I literally اللي سويته شي واحد، أني جذبته بس خليته بعقلي، من خليته بعقلي جذبته. literally رحت الحفلة وين هو يتواجد. هو اجى علي، هو اجى حكى وياي، اني ما انزل نفسي، اني بس اذب السناره. الشخص اذا الك ما يصير لغيرك، فانت بس تذبين السناره. مثلا واحد تحبينه، معجبه بيه، خلينا نقول بالكليه، بالشغل، it doesn't matter، بالجامعه، anywhere، okay، بالشارع، انت اللي عليك بس تعطيني نظرات وضحكه. كل ما تفوتين نظرات وضحكه، كل ما تفوتين نظرات وضحكه. اذا هو صدق معجب بيك، واذا هو صدق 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 يريدك، هو راح يجي يدور لك، يحفر القاع ويجي. لا تقولين خجول وما خجول، انت خجولة، انت الانثى، انت الانثى. يا الله ايش قد تعبوني. المهم انت الانثى وش بابا، no، انت بس تشمرين السناره، okay؟ اسمعيني عدل، ما تنزلين راسك. اذا عجبت شخص وما طاك رقمه لو فد شي، ما تطين انت رقمك، تقولي له okay، اني اخذ رقمك واخابرك عود. انت تنتظرين اسبوع يلا تخابريه، تصيرين ثقيلة، ما تصيرين خفيفة، okay؟ مو تعطين رقمك to everyone. شنو انت، Costco sample؟ انت شنو، sample يعني؟ اوه، هاي شايفتها الماركتات مال الاعلانات، تعالوا جربوا، تعالوا جربوا ببلاش، وما حد يشتري. فليش انت هيك تسوين؟ okay، انت مو مال تجربة، okay؟ انت you're not a sample، okay؟ الشخص اللي يعوفك ويقول لك أنا سمعت عليك سمعة مو زينة، هذا مو رجال، okay؟ هذا أصلا لا تفكرين بيه مرتين. أول أسبوع هو يروح ويعوفك، أنت تروحين تشوفين غيره، ابكي دم بس شوفي غيره. من أقول لك تروحين تشوفين غيره، راح تروحين تشوفين غيره، okay؟ ما أريدك تبكين، ليش؟ لأن الحياة هسه صارت كلش غالية، okay؟ كل بالحياة صار غالي، وكل بالحياة مو مستحيل بهاي الدنيا. أصلا ما كان مستحيل قبل، بس أهلنا يعلمونا لا ما يصير، لا عيب، ليش انت هيج حكيتي، ليش انت هيج سويتي، بنت الأصول، بنت الأصول. بس هاي يقشمروك بيها من حتى تقبلين بالقليل. انت كأنثى تقدرين تقولين لا للفد شي اللي انت ما تردينه، okay؟ فلا تخلين اي احد يحسسك بذنب لانه انت قاعد تطلبين شيء، okay، اكثر من اللازم، لو فد شي انت تعرفين قيمتك بيه، okay؟ اني من احكي يقولون اوه، اهلي ما يخلوني اطلع، شو اسوي؟ هذا قرارك انت، وهذا فد شي انت لازم تسوينه لنفسك. اي انسان يريد يسوي فد شي، okay، يقدر يطلع منه. اريد اقول لك اياها، فاي بنيه تريد تسوي اي شي تقدر تسوي. فما اريد اسمع هاي الكلمه مال ما اقدر، ما يخليني اطلع، ما يخليني. هاي انا قاعده احكي ويا البنات اللي قدرن يطلعن، للبنات اللي قدرن يسوون، وللبنات اللي ما قدرن يطلعن، هذا قرار انت لازم تسوينه لنفسك وتطلعين نفسك من عنده، okay؟ لو تبقين وياه، لو تروحين تنهزمين حتى تتعلمين، تعلمينه درس بين ما يتلاعب وياك، or تقبلين بالواقع. هذا قرارك انتي، ما حد يقدر ياخذ هذا القرار من عندك انتي. So فأريد أقول لكم يا بنات، فكري دائما بعقلك، always بعقلك، always بعقلك. ماكو فد شي بهاي الدنيا ما يمشي إذا مو بعقلك. إحنا دائما نتعلق، oh my God، حب، ماكو حب، okay؟ هاي مال تعلق وما اعرف شنو هاي، لانه انت عندك نقص بداخلك، عبالك اي احد يحكي لك كلام بين صدق، اي واحد يقولك اني احبك انت صدق حبيتيه. No، هذا بس تعلق، لانه عندك نقص داخلي، ولازم تشافين نفسك، انه اي شخص راح يعطيك كلمة راح تصدقين بيها. عندك هذا النقص اللي بداخلك، فلا تقبلين بهذا الشيء يا بنات، okay؟ please اعرفي الكلام عن الفعل. اكو بيهم يجون يركضون وراك، يركضون وراك، يركضون وراك، ما يعوفك، ما يعوفك، لحد ما يعلقك وبعدين يرجعك 100 قندره. هذا قاعد يسوي بأن للايجو مالته، مو الك انت، مو يحبك انت. الرجل اللي يحبك والله يعطي، الرجل اللي يحبك والله يسوي، okay؟ حتى لو ما عنده. شوفي، صرت ويا رجال والله ما كان عنده، تعرفين ايش سوى؟ راح اشتغل شغلتين بس على مود ينفذ لي الحياة اللي هو يقدر عليها، okay؟ لان هذا رجل، هذا بطاقة الرجولة مالته، هذا يحبني من صدق، هذا صدق حب، هذا صدق احترمه، هذا صدق اصير له مخلصة، هذا صدق ما اقدر اشوف شخص غيره لانه قاعد يسوي المستحيل بس على مود يرضيني. هذا الرجال اللي انت لازم تكونين وياه. ارجوكم يا بنات، لا تخربطون بين الحب والعطاء وحب الذات، لانه هاي الاشياء راح تدمر حياتك اذا انت ما تنتبهين عليها. فإذا دمرت حياتك بعد ما راح تقدرين تتراجعين من هذا الشيء، راح تتزوجينه. لا تقولين ورا الزواج يتغير، ماكو رجال ورا الزواج يتغير. هي هاي بداية العلاقة، إذا هو ما تغير وما يشوف نفسه بأن هو رجال، يعني معناها مو إلا تتزوجيه. هاي العلاقة، الفترة مال الخطوبة، مال العلاقة، الرجل لازم يشوف نفسه بأن هو يحبك، بأن هو شاريك، بأن هو رايدك، بأن هو قاعد يحاول على مودك. فإذا ما يسوي هذا الشيء، عبالك ورا الحبالة لو ورا الزواج، من يقولوا لك ورا الحبالة يتعدل الرجال، no، ما يتعدل، ما يتعدل. لو تكونين ملكة جمال، ليش مرات تقولين هاي بنية ما حلوة، عندها حظ وعندها بخت وعندها ما ادري شنو؟ هاي السوالف ما تمشي، no. هاي بس تعرف قيمتها، وهاي تعرف شلون تتلاعب ويا الرجال، that's it. فإذا انت ما تعرفين تسوين هذا الشي، تعلمي من عندها بدل ما تحسديها، بدل ما تحطين عينك عليها. راح اسوي حواجبي، هذا يا رقم 4. خلصت هذا الفيديو، ما اريدكم بعد تحجون عن الرجال، اريدكم تصيرون مصلحتشيات نفس الرجال. اذا مصلحتك ويا هذا، شوف الخطة، اذا مصلحتك وياه امشي وياه، اذا مصلحتك ماكو وياه وماكو اي مصلحة وياه، لا تصيرين وياه، لان الرجال ما يدخل بعلاقة اذا ما بيها مصلحة، okay؟ فانتي همين تعلمي، اذا ما عندك اي مصلحة ويا هذا الشخص ما تطبين وياه بعلاقة، سمعتيني؟ okay؟ مثل الرجال تصيرين تتعاملين كله بالعقل قبل العاطفة. إذا سديتي عاطفتك راح تنجحين، okay؟ راح تنجحين بكل شيء، بعلاقة ويا أهل ويا كل شيء. دائما سدي عاطفتك، okay؟ أحبكم كلش هواية وأشوفكم بفيديو ثاني. لازم أكمل لأنه كلش مستعجلة.